كيفاش نقوم بعملية إرسال الأموال من تطبيق كاش بلوس موبيل إلى أي وكالة كاش بلوس في المغرب ونستفد من تخفيض ديال 30%. في القائمة الرئيسية ديال التطبيق كنضغط على جميع الخدمات، من بعد كنضغط على الاستلام بالوكالة. هنا كنعمر les informations ديال المستفيد، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، المبلغ اللي بغيت ترسل ليه والسبب. كنتأكد من المعلومات ديالي وكندير ال mot de passe ديالي باش نأكد العملية. هنا كيخرج ليا ال code NEN اللي كنشارك مع المستفيد باش يمكن ياخد فلوس ديالو من اي وكالة كاش بلوس في المغرب. من بعد ما ساليت العملية يمكن ليا نلغيها ولا نموديفيها directement من تطبيق كاش بلوس موبيل. كنرجع للقائمة الرئيسية، كنضغط على العملية، من بعد كنضغط على إحداث تعديل أو إلغاء المعاملة. إلا ضغطت على إحداث تعديل يمكن لي نموديفي الاسم العائلي أو الاسم الشخصي ديال المستفيد، ويمكن لي أيضا نلغي المعاملة وكيرجعوا لي الفلوس في الحين للحساب ديالي.